إن شاء الله ميلاد مجيد للجميع، وكل سنة أنتم سالمين بمناسبة عيد راس السنة الجاية. ل Q Media ولكل الناس يلي بيتابعوا Q Media بدي أقول لهم Merry Christmas، وإن شاء الله السنة الجاية بتحملكم كل شيء حلو وكل شيء بتتمنوه. إن شاء الله يا رب Merry Christmas وعيد ميلاد مجيد، وإن شاء الله كمان كل عام وأنتم بألف خير بمناسبة أعياد راس السنة وأعياد الميلاد، وإن شاء الله بتكون حياتكم كلياتها يا رب هيك بسط وسعادة وأمان. كرم الشعراني. أنا أنس طيار ونانسي خوري، بنحب نعيدكم الكريسماس لكم كل سنة وأنتم سالمين و Happy New Year. شو بتقولي حبيبتي؟ ميلاد مجيد. ميلاد مجيد، وكل سنة وأنتم سالمين، وتحية ل Q Media. ميلاد مجيد، كل عام وأنتم بخير، إن شاء الله ينعاد عليكم جميعا بالصحة والسلامة. بحب أعيدكم بمناسبة راس السنة والكريسماس، وبحب أقول لكم إنه أنا كثير بحبكم. بدي عايد كل اللي عم يشوفنا عبر Q Media، وبدي أقول لكم Merry Christmas وكل سنة وأنتم سالمين. ميلاد مجيد وسنة خير ومحبة على متابعين Q Media، مني أنا أريج خضور، وكل الحب لكم. Merry Christmas للجميع، ويا رب هيك تكون أيامكم مليانة حب وسلام للشعب السوري أجمعين يا رب. بدي نعاد على الجميع بألف خير وصحة وسلام إن شاء الله يا رب. سوريا أيامها كلها أعياد. ريام كفاني. كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم سالمين بمناسبة عيد الميلاد المجيد وراس السنة الميلادية. والله كل عام وأنتم بخير.